السلام عليكم. واحد السيد مزوج بواحد السيدة محترمه مع حد في الحاء. هاد السيدة هادي كتبان ليه مزيانه ظريفة داخله سوق راسها، ولكن كانت ديما كتقول ليه انه المصروف اللي كتعطيني ما تيقدنيش، خصوصا انها هي اللي شاده المصروف، لانه هو بحكم الخدمة ديالو ما كيكونش معاها بزاف. الخدمة ديالو خدام خدمة صعيبة شوية وكيسافر فيها بزاف وما تيكونش معاها بزاف. هاد السيدة هادي في الاول كانت غير كتنقر على ال salaire، على الفلوس اللي كيعطيها، ما كتقدنيش ما كتقدنيش. وداز واحد العام واحد شوية بقات كتقول ليه حتى حاجة، ولات ضاربه الطم وساكته، ولات واكله شاربه لابسه ال brushing ال manucure pédicure، ديما الضفر حتى لهنايا، والشفار والشعر والروينه الكحله والحوايج والذوبات. ملي كيشوفها كيجيو كيلقى الضفار والشفار والشعورات وداكشي، كيقول لها من اين لك هذا؟ قالت لي ودي مول الماكياج راه هو عنده كلشي ب5 دراهم. دوزاتها ليه. واحد شوية كيقول لها من اين لك هذا الذهوبات اللي كتدير؟ قالت لي هادشي راه غير plaqueur. دوزاتها ليه. ايوا واحد شوية بدا كيبان ليه انه كاين الكادوات بزاف في الدار، كاين الرواج كاين الرواج. كيقول ليها من اين لك هذا؟ قالت لي راه غير واحد صحاباتي كنت درت واحد العيد ميلاد وكل وحده شنو جابت ليا. ايوا صافي، داز عام اخر على هاد ال plan هذا. واحد شوية بحال بدا كيحس انه المراة ديالو ماشي السيدة اللي كان مزوج بها في الاول، السيدة شي حاجة ماشي هي هذيك، الثلاجة عامرة بزاف، داكشي فايت داك المصروف اللي كيعطيها، داكشي كثير. ولا كيقول لها ياك ما تديري شي حاجه، ياك ما كيعاونوك داركم، تيعطيوك تيجيبوا ليك هذا. ولا كيقول لها ما بقيتي كتقولي لي والو على المصروف وداكشي. قالت لي لا شوف، انا راه غير نظمت راسي وليت كنقاد المصروف ديالي وداكشي، الحمد لله قادنا الحبيب ديالي الكبيرة ديالي الزوين ديالي وغادي الامور. واحد النهار داز واحد، كيف قلت لكم، واحد السنه. واحد النهار جا من الخدمة كيف ما العاده، هو ملي كيكون جاي ما كيعلمهاش. مثلا في الاول السنوات الاولى ديال الزواج، مثلا جاي نهار الحد كيقول لها راني جاي نهار الحد مع 10، راني جاي، وجدي راسك، قادي حالتك وهذا، وجدي لي العشاء ديالي اولا الغدا ديالي اولا الفطور، مع الوقيته اللي غيدخل فيها للدار. ولكن ملي بدا كيدخل ليه الشك شوية لراسو، مبقاش كيقول ليها وقتاش جاي، واش الاثنين ولا الحد ولا الاربعاء ولا، ما كيقولش ليها. وواحد النهار وهو ما قالش ليها والو، جا الدار، جا في الليل، لقاها ناعسه بوحدها متكيه مع راساتها، عشاها معشيه وناعسه مسكينه كل امانه. ايوا جا قال لي سميتو، بحال جا فواحد الوقيته اللي ناعسه هي، وقال لها صافي بقاي حبيبه ديالي ناعسه حتى الغدا ونهضروا، حتى انا راه بغيت الناس، راني مشات الطريق وداكشي بغيت الناس. صافي ناس مع الصباح، صبح عليها، سلم عليها كذا، قال لها نوضي ديري لي الفطور. ناضت دارت لي الفطور وهو بقى في الناموسيه، بقى مكسل في الناموسيه وهو كيلوح عينيه العلاقة اللي كاينه ورا الباب. كاين اللي كيدير شي علاقة تيتعلقوا فيها الحوايج، هو يلقى معلقه واحد الجاكيطه ماشي ديالو، هذاك اصلا داك style ما كيلبسوش هو، بحال قلتي لابس شي بلوز ولا شي جاكيطه شي بيلوطه، جاكيطه ماشي ديالو وماشي style ديالو. هو كيمشي كينقز من فوق الناموسيه، كيطير ليها، كيهز ديك الجاكيطه بحال هكا، تيقول الجاكيطه ماشي ديالي وماشي طايتي، بحال قلتي هو كيلبس ال M وهذيك double XL مثلا. هزها وغير كيخشي ايديه في ديك الجاكيطه وكيلقى الوراق، كيلقى واحد البزطام فيه شي وراق، فيه l'assurance ديال واحد الطوموبيله، كيلقى يعني هذيك الجاكيطه ديال شخص اخر ماشي ديالو. عاود رماها فين كانت ورجع للناموسيه وجلس، تصدم ورجليه تحشوا عليه، ويقول، قال لمراته، قال لها واش نطلبك واحد الطليبه؟ قالت لي اشنو؟ قال لها عافاك. قال لها راه ضرني واحد الرجل بزاف من التحت، راه باش نقولها لك قبيلة ملي كنا كذا كذا. قال لها راه ضرني رجلي بزاف. قال لها واش تشهيت كرواسه وسميتو كذا كذا شي تويشيات. قال لها بغيتك تخرجي تمشي تشريهم ليا، انا راه ضرني راه رجليا وضرني راسي ما قادرش نوض، سمحي لي يا حبيبه غنسخرك وداك الشيء. قالت لي ويلي الزين ديالي يومي ماشي مشكل، يعني نتسخر لك. لبسات جلابيتها ومشات هي للحانوت تسخر، وهو مشى لديك الجاكيطه وسد عليه الباب، سورت عليه الباب وبقى تيقلب فيها، بقى كيقلب فيها، لقى فيها بزاف ديال الوثائق. بقى يعني ديك الجاكيطه ديال شي واحد ومعلقة في بيت النعاس ديالو، يعني القضية مرونة صافي. شد هذيك الجاكيطه باش ما تعيقش به، رجعها، عاود حل الباب، جلسات، جات فطرات كالت وشربات. قال لها دازت نهار واحد اخر، قال لها راه انا بغيت نسافر. قال لها ولكن الزين ديالي هاد المرة راه غادي نطول، راه غادي نجلس شي سيمانه ولا بعد 15 يوم ولا شحال. قال لها زعما عطاها واحد المدة باش هي تاخذ راحتها. دارت السفر، عس عليها، عس عليها، تدخلت الزلال للدار، ما دابز معاها ماشي في ديال من داك الجاكيطه، ويلي يا عباد الله كتخونيني، ما دار والو. عس عليها، دخلت الزلال للدار، عطاها واحد شوية الوقت بين ما تكون بدات كتوجد لشي لعبه، راكم فهمتوا. ايوا صافي، جاب البوليس، دخلوا عليها، لقاوها متلبسه، متلبسه بدون ملابس هي والسيد. صافي عطاوها عقوبه ديالها، ضربات فيها 6 شهور ديال الحبس. هادشي روتيني وهادشي عادي وهادشي معروف، يعني في اي علاقة، يعني في علاقة ديال الخيانة هادشي راه كاين. ولكن راه اللي ما بغاتش تسرط ليا، انا اللي ما بغاتش تسرط ليا هو انه ملي دوزات العقوبة ديالها كان طلقها، ولكن ملي دوزات ديك العقوبة ديالها وخرجات ردها. تخيلوا معايا انه طلقها وعاود تزوج بها وهي كانت كتفسد. وتخيلوا معايا انه عرف انه هذيك الفلوس وهذيك البهرجه وداك الشيء كله اللي دارته وراه كان انه كانت كتفسد، ومع ذلك ردها. علاش؟ الله اعلم. علاش رجعها؟ الله اعلم. الناس مني سولوه، حيت منين رجعها راه كلشي تصدم وكلشي كيضحك عليه. الناس مني سولوه قالوا لي قول لي بغينا نعرفوك زعما علاش رجعتيها، كان بامكانك انك تزوج اي واحدة اخرى، راه كاين عطا الله بنات الناس، واش بانت لك انت غير هذيك الهبيله مفلبيه مفضي العلاقات؟ قال لهم راه خدات العقوبة ديالها، راه العقوبة ديالها خداتها في الدنيا قبل الاخرة، ياك المهم انا ما سمحتش ليها، ياك خدات العقوبة ديالها، ياك دوزات الحبس وخرجات وصافي، راه غسلت الذنوب ديالها وردها. راه ما يمكنش، راه هاد القصة هادي راه حقيقية، قصة حقيقية والله يستر العيب. وهاد القصة هادي للفرجه وليست للعبره، للفرجه وليست للعبره، زعما ماشي نبغيو الناس يديروا بحال هكا، ولكن راه قصة حقيقية. راه انا بعدا هاد القصة هادي راه ما يمكنش انايا عارفاها وسميتو، ما بغيتش نحط لكم زعما الصورة ديال هاد الشخص هذا وهو كيحكي القصة ديالو، لانه كان بان في واحد المنبر اعلامي اللي كيقول فيه شنو وقع ليه وشنو وقع ليه وشنو وقع ليه منين كملت العقوبة السجنيه ديالها ومن وراء الطلاق وداك الشيء، رديتها وما بغيتش نبينو. انا بعدا ما نقدرش نبينو، مصيبة صافي. كندوي الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم.